التوانسة يستهلكوا 4 مليارات ساشيات كل عام. احنا من هنا ل 2030 يتوقعوا برشا علماء وبرشا ديزيتود معناها 2030 2035 هذيك السلم معناها الانترفال انه باش يولي عنا بلاستيك اكثر من الحوت في البحر. معناها ثم جامعة اسبانية لقات الميكرو بلاستيك في البلاسونتا. يعني حتى أأمن بلاصة في العالم اللي هي الرحم متاع الأم ما عادش آمنة لخاطر ولي البلاستيك يتعدى. يعني انت صغيرك عمره عام مازال يكتشف في روحه في المحيط اللي بيتعطيه لعبة يحطها في فمه طول. شوف انت قديش من بارتيكول متاع ميركور وزنك وكادميوم وفما حتى في تونس حتى الراديو اكتيفيتي قصناها راه. دونك المشاكل البيئية ما هيش مشاكل البرجوازية، راهي مشاكل الناس الكل. دونك هذا الكل لازم الناس الكل تخمم مع بعضها باش نجمو نلقاو حل. خاطر تنجمش تبني حياتك ومستقبلك ليكونومي علاقاتك هذاك الكل وانت محيط متاعك معناها بيئيا متدهور. فهمت؟ دونك نحن اليوم باش نحكيو على البلاستيك. باش نحكيو على البلاستيك ديجا كوميتون مشكله. on n'est pas objectif on est subjectif الحكايه هذه. دونك البلاستيك مشكله à partir من الكونستا هذا شناهي اللي يلزم فعله وكان ما يصير حتى شيء فين باش نمشيو. بس خلينا نبداو من المبدا انه ثم مشكله حاليا اليوم في تونس وفي العالم مربوطه بالبلاستيك. شناهي انت قولك وكيفاش نجم تحكي لي على المشكله هذه؟ نحب نعمل امتيك وكل العباد اللي مش مقلقة على البلاستيك وعايشة نورمال. هو بالنسبة لي أنا هو سلاح ذو حدين راه. معناها البلاستيك كي تصنع من الأول كي بدأت الكونسيبسيون متاعه في السبعينات القرن الماضي كان الهدف هو أنه نسهلوا طريقة عيش الإنسان. والبلاستيك كي تصنع من الأول تصنع لغايات طبية معناها للزرارق وللبونسمون وكل حكاية هذوكم الكل معناها اللي باش نستحقوهم يلزمهم دوغري متاع ستيريليتي. وبعد تحمس البشر برشا في الموضوع وولات صناعة البلاستيك معناها من أكبر الصناعات اللي تدخل الفلوس. وكي نحكيو فلوس معناها نحكيو الانتغي متاع برشا دول وبرشا عباد. مشكلة أي كما قلت اللي صناعة البلاستيك زادت عن حدها وإحنا كثرنا في العدد بارابور القرن الماضي. دونك زادت احتياجاتنا. دونك زاد احتياجنا للكونسوماسيون بتاع حاجات اللي قد ما نقدموا في التاريخ وفي الوقت قد ما نكتشفوا الحاجات هذوكم رانا مستحقوهمش. كيما لي بايون بلاستيك باغ اكزومبل. لي بايون بلاستيك تصنعوا في اخر الثمانينات او التسعينات. الهدف متاعهم كان انه يسهلوا شربين الماء للمرضى في السبيطار. اوكي هذاك علاش تصنع البايرة هو انه سورتو العباد اللي حتى احنا كي تعمل عمليه تنحي لحمات ولا حاجه تنجمش تشرب طول دونك لازمك باي. دونك هذاك علاش تصنع الباي. وكان الباي سمكو خشين مش كيما توا معناها ملون وكان ترانسبارون باش تنجم الباسيون ولا حتى ستاف يشوف شنو هي الليكيد اللي يتعدى معناها. بعد خلف الكومبورتمون نتاع الماكله نتاع الشربان بعد ولا عاده معناها ولات انت تو حتى تمشي للقهوه مستحيل تهبط جازوزه ولا اي حاجه طول طف ريفلكس انه يحط لك الباي. سي ابسورد على خاطر الباي يحرمك من السنساسيون تاع ذوق الحاجه في شفايفك. دونك تعادل داخل ديريكت. دونك انت ديجا فما حاسه من الحواس قاعده تتخلى على انك انت تعمل في طول في كونتاكت كيما نقولوا بون بيناتك انت والدرينك ولا الحاجه اللي باش تكونسوميها. دونك الباي يصنف من في الكاتيجوري نتاع سينجل يوز بلاستيك اللي هو البلاستيك ذو الاستعمال واحد. واللي البلاستيك هذاك ما يترسكلش. دونك في القاعده نتاع الرسكله البلاستيك ذو الاستعمال واحد ما ينجمش يترسكل على خاطر الماتير اللي مصنوعه منه لازم تستعمل للحاجه هذيك في الوقت هذاك واكها ونطيشو. لا وفساد اون بلس يعني بلاستيك تخرجوا جوست مره كهو تستعملوا بعد كيف الجوبلي كيف برشا حاجات نستعملوا فيهم في اليومي متاعنا. احنا كي تجي هكا تخمم ريفليكسيون بينكم روحك انا بالرسمي نستحق باي. هل مستحق انه الحاجه هذيك تعاوني؟ اي نتصور الباي وشنيا كاليزونس نتاع الاستعمال البلاستيك في اول السبعينات من الثمانينات. الصناعه نفيد لوفيي نتاع حاجات اخرين ممكن نصنعها بالبلاستيك و سي ماتيريو ميراكل سيرتان مومون في السبعينات فهمت افيبل كو. اي نذكر قبل دون لو طون ما نعرفش في
اخر الثمانينات او التسعينات كان ثم معرض في تونس يعيطوا له معرض الاردن. معرض الاردن هذا السبيسيفيسيتي نتاعو انه يجيب الحاجات بالبلاستيك، اوكي. معرض كامل على البلاستيك. دونك حاجات جديده على السوق التونسيه، اصحنا، مغارف، كل شيء فيسا يتغسل ما يتكسرش. اي دونك سيتي سا الفكره والميساج انه عندك حاجه ماجيك اللي تنجم تسهلك برشا حاجات في حياتك. هو فكرتني في دوزيام اني وتخوزيام اني ليسانس نتاعي كان عندنا بروف ديما يقول لنا البلاستيك ياسر سكسي، يغريك باش تشريه رخيص، نجم تشكله كيف ما تحب، تعمل منه قوالب معناها بطريقة رهيبة، كيف نجم برشا لوين، وفي ساعة ما يتأقلم البلاستيك مع أي حاجة تعطيه له طول يعطيك أوبجي مزيان وتنجم تستعمله في برشا حاجات. دوك إغراء البلاستيك ولا إغواء البلاستيك. سوف كو شنية المشاكل اللي بدينا نفيقوا بهم من التسعينات؟ هما خليني جوست نحكيو شوية علم تو. فما فينومين اسمه البيو اكيوميلاسيون، اللي هو سامحوني ما نعرفش بالعربي شنية، لكن كيما نقولوا حاجة كي تتخزن في البدن، يعني التراكم الحيوي ولا العضوي، حاجة كيما هكا بالعربية. البلاستيك عنده الخاصية هذه، كانوا ما يعطيكش من الأول شفما، لكن بعد 10-20 سنة نبداو نلقاوه كيما وتعة مناول. فما جامعة إسبانية لقات الميكرو بلاستيك في البلاسونتا، يعني حتى أأمن بلاصة في العالم اللي هي الرحم متاع الأم ما عادش آمنة، لخاطر ولا البلاستيك يتعدى. كيفاش يتعدى؟ سورتو إذا يجي يجيني سؤال كيف نقولهم رانا بريسك on consomme 5 غرام دو بلاستيك par semaine selon l'échelle mondiale، معناها 5 غرامات بلاستيك كل تدخل البدن جمعة يعني نكونسوميوها sous forme des microplastiques. لي ميكرو بلاستيك اسمهم على الجسم هما دي بارتيكول صغار متاع بلاستيك يجيونا عن طريق برشا طرق وعوامل. بابز الماء هذيك اكثر مثال، معناها سورتو احنا معناها كلنا عنا كالعطار اللي حط بيبز الماء برا في الشمس يبدا عامل برومو ستيك على 1500 ولا 1700 والعباد الكل معناها تمشي، العباد الكل تمشي تشري خاطر يغريها السوم. تيلي البلاد الكل في الصيف، عندك 47 برا البلاستيك دبوست البلاستيك مش مصنوع من البلاستيك الخام، جست نفتحوا قوس في وسط القوس هذا راهو البلاستيك يجي من 3 سورس، يجي من البترول دونك مادة خامة من البترول، وإلا يجي من الغاز ناتوريل، وإلا ما يعرف البيو بلاستيك اللي أنا بيرسونيلمون ما نمنش بيه يجي من نباتات معناها من شيء، خاطر هو البلاستيك بوليمير مايس كومباني وهذوكم الحاجات هذوك، خاطر هو البلاستيك بوليمير هو مجموعة من البوليميرات لاصقة في بعضها باش تعطينا الشكل هذاك الكل. بيان سور هو مش وحده هكاك باش نخلطوا الدبوزة، راهو مش هذاك معناه اللي جبدناه حطيناه في ماكينة ولا دبوزة، لا راهو لازمو برشا مكونات باش تخليه صلب، باش تخليه منياب اي بلوتو معناها يريزيستي لبرشا عوامل كيما الهوميديتي، كيما السخانه، كيما باش يكون مثلا ما يعديش الماء، برشا حاجات تزيدوهم هذوكم الكل راهم حاجات سنتيتيك ماهمش طبيعيين، حاجات صناعيه. هذوكم الكل احنا معناها كي نقراو نعرفوا اللي برشا عوامل تأثر في التحلل الحيوي اللي ديما تلقاوه في دبوزة ولا تلقاوه في أي منتج تشريه من برا. برشا حاجات كيما البريسيون وزاد فما الشمس والحرارة ان جينيرال، حتى لو كونتاكت ديريكت يعني الفات اللي يقعد مع بلاستيك. والله ديرنييرمون ما عنديش برشا نقرا في ايتود ذولي ايتود اسبانيوليه زاد جاو يتبعوا لقاو في دبوزه نتاع ماء 300,000 ميكرو بلاستيك في دبوزه نتاع ماء، فهمت؟ وخدموا بدي تكنيك اخرين على خاطر ابارمون صعيب الديتيكسيون نتاعهم لي ميكرو بلاستيك. اي تستهلك برشا وقت وبرشا فلوس في اللي سولفون اللي استعملوهم الحاجات هذوما الكل. لأن حبيت نقول اللي احنا خاطر نحكيو على البيو اكيوميلاسيون، نفرضوا عنا دبوزة الماء هذيك في الشمس سطعت فيها الشمس
فينومين عادي نورمال ما صار حتى شيء. بطول المدة قد ما تبدأ هي اكسبوزيك البلاستيك يبدأ يسيب في الحاجات اللي فيه وسط الماء، كيما البسفينول A مثلا ولا البسفينول B اللي هذوما عندهم علاقة مباشرة مع العقم. اوكي. واحنا توا العشرية الأخرى الصحة الإنجابية والحاجات اللي عندها علاقة بالجو هذيك الكل ولينا ياسر نحكيو عليها، على خاطر المود دو في متاعنا تبدل ولا فيه أكثر بوليسيون، دونك يأثرنا على حياتنا على هرموناتنا. البيسفينول A مثلا سي ان بيرتورباتور اندوكرينيان، معناها يأثر برشا على الهرمونات، على السير ليزورغان، على برشا حاجات. وبعد نقولوا واش بيني أنا هاني نترينا ونظام حياتي نوعا ما إكيليبري، ما نجمش نجيب صغار. نجم تجيب صغار خاطرك تكونسومي في حاجات اللي انت نورمالمون ما تكونسوميهاش واللي هي داخله على بدنك انت كي مش بيان الميساج هذا سورتو نحن في تونس يخوف برشا سورتو في تونس. دونك البيسفينول A معناها مخطر برشا. العقم الى بوبرتي بريكوس، وي سا سي ما يحكيوش عليه برشا. وي حتى برشا حاجات، حتى توا كي تمشي مانيك تمشي جينيكولوج ولا تمشي تعدي على روحك حتى تتفقد روحك، اللي هو نورمالمون في كل عائله راهو كل حد يمشي يتفقد روحه من غير حتى ما فما حتى شيء. طبعا ولاو يربطوا معناها لونفيرونمون، اسكو انت تعيش في بيئه سليمه ولا مش سليمه. دونك نرجعوا للبيو اكيمولاسيون. انت كي تكونسومي في البيسفينول A برشا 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 برشا، مش حتى في دبابز الميرا واي حاجه اكسبوزي فيها بلاستيك واكسبوزي للشمس، كيما مثلا حتى البروسيسوس دو فابريكاسيون ينجم يكونش اوبتيميزي، يعني مش لازم كاغريسيون سبيكتاكولير. كيما زاد نحكيو على لي جوي سورتو لي بارون توا اللي تستسهلها انك تاخذ لعبه لصغيرك بلاستيك من السوق اللي هي مش مراقبه فيهاش طامبون، الدوله ما تعرفش عليه منين جاي البلاستيك هذاك كونترا ما نعرفوش. دونك هذا الكل ياثر، يخلي البلاستيك قد ما هو عرضه لعوامل خارجيه كيما البريسيون الماء المطر، هذا الكل يساهم في الديغراداسيون نتاع المواد اللي هي فيه، وهذاك الكل يدخلنا لبدنا. علاش مشكله كي تدخل بدنا نقول قال هي دخل بدنا وبعدش باش نعملوا ذيك ماده داخله بدنك ما يعرفش كيفاش تصرف معاها. دونك موش مجعول هكاك، ما فهميش معناها عباره انت عندك سيستم دخلت له كود والكود هذاك ما عندوش ريسبتور، شكون باش شكون معناها بدنك باش يفزع من داخل باش يدخل بعضه ما يعرفش شكون لاهي بالكود هذايا والماتير هذاش باش نعملوا بها معنا ما نعملوا بها. دونك they easily can freak out معناها. سورتو على الدوام، يعني سورتو على الدوام تتعدى جينيراسيون كامله واحد يلكونسوم. دونك سي اون بروميس دو كونسير. فما حتى دي شانجمون في لي جين معناها اللي هي شوف انت باش تورث لصغارك باش تورث له برشا امراض وبرشا حاجات اللي عندها علاقه بالتلوث البلاستيك. دونك البيو اكيمولاسيون راهي حاجه خطيره برشا ومش حتى في البلاستيك، راه في برشا مواد اخرى معناها اللي قاعدين نتعرضوا فيها كل يوم. الهواء الغبره سورتو لي جوي، معناها موضوع لي جوي ماذا بيك كنت عامله عليه حلقه كامله معناها موضوع لي جوي والبوبس ان جينيرال اللي هما لي برودوي اورغانيك اللي هما موجودين في لي جوي. فما دي زيتود قاعدين يتخدموا في تونس معناها مخطر برشا كي تحط لعبه نعرفش انا اي جوي صغيره متاع اللي سورتو تشريوها من السوق تحطها تحت الميكروسكوب وتشوف الحاجات، ولا كي تعمل لها لي زاناليز تشوف مش هي مكونه راهو شيء يسخف معناها ويخوف. مخطره من مبدا انه يعني اون اكسبوزيسيون بريكوس لديزيليمون بيرتورباتور والا الصغار في حد ذاتهم عندهم اون سونسيبيليتي بارتيكولير. الزوز يعني انت صغيرك عمره عام مازال يكتشف في روحه في المحيط اللي بيتعطيه لعبه يحطها في فمه طول. شوف انت قديش من بارتيكول نتاع ميركور وزنك وكادميوم وفما حتى في تونس حتى الراديو اكتيفيتي قصناها راه باش تعرف اللي فما دي جوي راديو اكتيف في تونس معناها وين ماشيين. وي سي الارمون. ليه حلقة ليه باش تبكيني في الآخر. سي الارمون. الموضوع حساس جدا ويتطلب إنه الناس كل تكون واعية بالموضوع. خاطر توا حاجة أخرى نحب نقولها اللي إذا
إلى يومنا هذا فئة كبيرة في تونس مش في بالهم المشاكل البيئية، مشاكل الناس البرجوازية معناها. ما هي أي الطقس سخن مش مدخلني أنا، أي معناش حماية أوكي تو تصب المطر تو درا إمم. شنيا تو درا شنيا. كيف للبوليوشن وش بيه فلان طيب وش بيه فلان ما طيش، انت تبدا بروحك وبعد تخمم في فلان شو عمل وش ما عملش، خاطر البيئة على قد ما هي تعطيك خدمات حياتية ولا حيوية إمم. بيئية، وتعطيك الملجأ اللي انت باش تقعد فيه والماكلة والريغولاسيون متاع التمبيراتور وغيره من الحاجات، لكن نهار اللي تغضب عليك راهو bien sûr، bien sûr، باش bien sûr. يكون رد قاسي هذاك جدا، رد قاسي جدا. وعندنا أمثلة عديدة معناها. أبسط حاجة اللي ما عندهاش برشا في الوقت اللي هي فيضانات نابل مثلا. علاش باغمي الحاجات اللي خلات الفيضانات تتفاقم انه خاطر لي زون يوميد الدايرين بنابل الكل عباد يردموا فيها ويبنيوا فيها، دونك المناطق الرطبة مجعولة انها تمص الامطار إمم. باش تحمي من الانجرافات وبتحمي من الفيضانات وغيره. انت كي تجي تردمها باش تعمل كوكو بيتش ولا باش تعمل اي حاجة معناها باش تخدم مصالحك، بعديك كي تصب المطر وما تلقاش المطر وين باش تمشي طريقها العادي راهي باش إمم. تفيض عليك إمم. الدنيا. دونك المشاكل البيئية ماهيش مشاكل البرجوازية، راهي مشاكل الناس الكل. أي مشاكل الناس الكل و elle est proportionnelle à l'injustice sociale. وي وي تمس العباد اللي يحسوا أكثر بالinjustice اي ويعيشوا أكثر الinjustice. من مبدأ ثم concept اسمه l'intersectionnalité. فهمت؟ وقت اللي un acteur social il cumule plusieurs identités sociales ou le fait de cumuler plusieurs identités ça renforce l'injustice. كيف مثلا امرأة فلاحة عندها صغار والرجل ما يخدمش وتعيش في بيئة بعيدة على المدينة، دونك كل كاركتير سوسيال هذا il favorise le cumul d'une injustice particulière. و le fait اللي هذوما الكل يبداو مع بعضهم ça renforce l'effet. في الاخر باش تلقى روحها هي الفي فاس للشونجمون كليماتيك، هي اللي لازمها تتحرك وقت اللي الفلاح الراجل اللي يملك الارض فهمت ما صابتش المطر دونك باش يسلم الخدامه هي مش تلقى خدمه فهمت باش تتحرك لبعيد. حاسيلو ما سي اون ابروش هما مربوطين ببعضهم كل شيء معناها. ديما نقولوا للعدالة البيئية راهي مربوطة بالعدالة الاجتماعية، معناها ما نجموش نحكيو عليهم العدالة في المطلق. كل حاجة على حدة معناها. به لي زاكتور اللي تنظموا باش يخدموا في قضية التلوث نتاع البلاستيك كيفاش في تونس؟ شناهي اللي ثم، شناهي الجمعيات اللي تخدم؟ اسكو ثم دي زاكتور، اسكو ثم هيئات، اسكو شناهي الواقع في تونس نتاع الميليتانتيزم على البلاستيك؟ به حكاية التلوث البلاستيكي راهي احنا من الدول محظوظين اللي نحكيو عليه الموضوع من قبل حتى ما يولي توندونس، معناها من قبل حتى ملي انا نقرا في المدرسه نتفكر اللي ديما كانت لي زاجونس نتاع الدوله ولا غيره من الجمعيات الكبار يقوموا بعمليات تحسيسيه وديما فما معناها حاجات، لكن قعدنا كان في التحسيس اي ولا ما هذاك البودروزيو حتى لتو قعدنا كان نعملوا في التحسيس وقله قليله جمعيتين ولا ثلاثه اللي قاعدين يقوموا بالبحث، خاطر انت باش تبدل من واقع متاعك ولا باش تغير من حاجه مقلقتك لازمك تزاركيومون، لازمك اسس علميه تبني عليها. وهذا موجود في بضع ولا بعض الجمعيات اللي قاعدين يقوموا علاش دي ستاتستيك تاتيك نتاع قداش مثلا نستعملوا بلاستيك نحن تونس؟ ستاتستيك تاتيك كما اي مجال نقص الولوج للمعلومه ملحوظ برشا، سورتو في لي زانديكاتور اللي عندهم علاقه بالانفيرونمون، معناها مره في القداش باش نقوموا بستاتستيك. اخر المعطيات المحاينه على التلوث البلاستيكي في تونس 2019 سواء من الوزارة سواء من عدة جمعيات ومنظمات عالمية ولا محلية في تونس اللي يعطيوك لي تاوني 2019 حتى لتوا احنا على ابواب عام جديد. يعني مع القليلة ثم 5 أو 6 شركات جديدة متاع ماء، يعني 5 أو 6 شركات جديدة متاع ماء، برشا شركات متاع راسكلا انتر كيميت وبعديك نحكيو علاش عملت هكايا، دونك برشا حاجات. وزير التجارة في 2017 قال اللي نستهلكوا توانسة يستهلكوا 4 مليارات ساشيات كل عام.
احنا وقت 2017 قد كنا 10 ملايين واش 11 مليون حاجة كيك. يعني 4 مليارات 4 مليارات راهم ساشي، منهم مليار و200 جايين من الكونترا. اوكي. من 4 مليارات هذوكم الكل فما مليار و200 كل عام يجيو من الكونترا، مينلي يجيو من ليبيا. Juste بالله نحب نعطي la grandeur du chiffre. Une anecdote de passage. تعرف قديش من وقت باش نجم تحسب من 1 حتى المليار؟ لو كان مثلا تحسب انت من 1 للمليار قديش تقعد؟ نعرفش برشا. برشا. قديش برشا؟ برشا نهار ولا أكثر. كيفاش تقعد تحسب من 1 للمليار؟ ماتيماتيكمون تقعد أقل حاجة 33 سنة. أوه. بس إنورم. تقول لي 4 مليارات ساشي سي إنورم. 4 مليارات ساشي، نعاود نقولوا مرة أخرى العبيد اللي تسمع فينا، 4 مليارات ساشي منهم مليار و200 يجيو من الكونترا. معناها عندك مليار و200 كي يقول لك ممنوع انت ساشيات البلاستيك وتلقاهم في الخضر الكل. لا ساشيات البلاستيك مش الكل ممنوعين. لو دوكري اللي هبط نتاع عمناول هذا اللي هو من 2019 يعني متفعيل وعمناول هو صار تفعيلة فوق تفعيلة فوق تفعيلة 3 تفعيلات لعدة أسباب. راهو صارت التفعيلات هذوما الكل، ما الدوكري هذاك يمنع ويضبط نوع معين تاع الساشيات واللي هما ذو الاستعمال الواحد. احنا كيفاش نفرقوا بينات الماتير نتاع ساشي حتى اي مواطن عادي نجم يعرف. دونك ساشي قد ما تبدا رهيفه قد ما تبدا استعمال واحد، قد ما تبدا ريجيد هذيك راهو تنجم تعاود تستعملها برشا مرات، وذاك الحال في برشا مغازات موجودين، ولكن اللي تلقاهم في السوق كخضرة وحمرة وصفرة وهذاك الممنوع، هذاك ملزمكش تستعمله. علاش؟ على خاطر الماتير اللي باش تخليها صفرة ولا حمرة رانا نزيدوها كولورون اللي هذاك كي انت تربطه في الخبز باش يعرق على الخبزة باش انت تروح تاكلها باش نلقاو فيه كالبيسفينول او واخواته في البلاستيك. دونك الدوكري فيه نقائص، خطوة باهية بارابور اللي نشوفوا فيه في الريجيون، خاطر احنا مناش واحد، نحنا في باسان الفلو متاع لي ديشي ترمي دبوزة في مالطا بعد جماعة تلقاها في تونس، خاطر احنا نعيشوا في ولا ناخذوهم بالبطوات في حوض، فهمت؟ بالبطوات انا وصلت حتى فما كلك معناها كومباني دي شانتيوناج نلقاو دبابس من اسبانيا، نلقاو حتى من البرازيل. راه وصلت مرة لقيت دبوزة جاي من البرازيل. ساعات تلقى دبابس تلمو قديما وتقول هذه من الثمانينات ولا من التسعينات. اي تتفكرها ياغورت مامي نوفا؟ فما منها الفاني الصفرة فما منها الحمرة. التسعينات انا ما خلطتش عليها اما معناها كنت نشوفها معناها يحكيوا لي عليها وكل اللي نهار في كومباني لقيتها في المرسى. اوكي لقيتها في المرسى بلاج انتاكت كاملة. معناها شو قديش هذيك كيفاش طايشت ودارت ورجعت ما تبدلتش. ثم تاكس. أنا مرة سمعت وحكيت مع شكون في الوزارة قال لي راهو ثم تاكس نتاع برودكتور دو بلاستيك ولا اللي في البروسيس نتاعو ثم سو برودكسيون دو بلاستيك، ثم اون تاكس بارتيكولير. ما انا نرى انه ثم ان شون اخر اللي لازم تصير فيه تاكساسيون نوت فيسكاليتي، سي لا بوبليسيتي. اي بوبليسيتي اللي نسيت تشجع عباد باش تستهلك حاجه اللي فيها ان امبالاج بلاستيك ال دو تيتر تاكسي. صحيح. فما تاكس نتاع بوليور بيور، يعني قد ما انت تلوث قد ما يلزمك تخلص التاكس هذيك. على خاطر هذه مامينوفا اللي عام 90 ولا 2000 حتى كان سكرت لازم تقعد تعالج المشكله اللي حلتها. هو راهو هذايا باش يهزني نحكي على حاجه. توا في برشا حاجات قاعده دي موفمون وكل شيء ما عادش نخمو في البلاستيك اوكي صنعناه وفات غادي ولا انت كونسوميتو فات غادي. كل شركه مطالبه راهو
بالقوانين البسيطة البيئية اللي عنا في تونس ولا حتى بالمعاهدات. وإحنا اللهم صل على النبي وني بارتو معنا في تونس صادقوا على المعاهدات الكل وموجودين في برشا اتفاقيات مطالبة إنها تتعامل مع السيكل دو في نتاع البلاستيك الكل. راه ريت أنت حتى بعد ما شريت المنتوج وطيشته ولا حطيته في بوبيل ولا رسكلته ولا إكس إيغريك، الشركة المصنعة للماتيريا ديك ولا للإليمون هذاك مطالبة إنها تتبعك للآخر. يلزم كل شركة في البلان في البيزنس بلان متاعها ولا في الاستراتيجي اللي تعمل فيهم الكل إنها تحط دي سيناريو كيفاش باش تعالج التلوث متاعها. مش نحكيو كان على البلاستيك، على أي حاجة. دوك مطالبة إنها تدرس المنتوج هذاك شنيا ينجم يصير له وين ينجم يمشي. سيتويان ايكو ريسبونسابل، سيتويان بي راهو ما يهموش، سيتويان سي يتبع تبع انت والترندز. كان حطوا لك حاجه هاو كان عملها كان اي لي. دونك كل شركه مطالبه انها تتبع لي كونسوماتور نتاع البرودوي هذاك. في تونس ما يصيرش هذا. في تونس وقت البارح ولا البارح بركة فما في إذاعة معروفة في تونس في السيسيون ماتينال اللي يعملوا في بروموسيون لدبوزة ماء صغيرة. قداش فيها دبوزة الماء؟ 400 مليلتر. صغيرة. فكرني في رشفة الماء متاع الشركة الأخرى. خرجونا مرة كالكيسان هذوك رشفة الماء فضيحة والله. هذيك عملت لي القلق البيئي اللي كنت نحكي لك عليه. هذيك خلتني ما نقعدش نهارات نخمم قديش سورتو انه كي تمسها بلاستيك ياسر هش وما عليهاش لابيل. ما نعرفوش اسكو البلاستيك هذاك نينجي ولا اسكو مرسكل ولا لا. ما عادش نشوفها. ما نعرفش كان صارت حكايه هو انا بدي ما عادش نشوفها. وانا جينيرالمون معناها ما عادش نقضي من لي غراند سيرفاس. نمشي طول السوق مع الاحتكاك المباشر مع العطار ومع الخضار وغيره. لكن انا نحسه هذاك افشل حاجه صارت معناها. اولا كونتيتي صغيره. انت باش تاخذ كاس ماء توصي ديما عطش. سي ان فيس ستوبيد. كيفك اللي يجينا حيلك القشره نتاع البنان ويحط لك في بركات ويلف لك على سيلوفان. كيف ميدالينا وغيره من الحاجات اللي يعملوا فيهم الكل. ما هل انا كمواطن كانسان استحق المنتوج هذاك؟ ما استحقوش باش نعمل بيه. وبيغ هو اللي دي معناها موجوده في الطيارات. وكيف الطياره فما كيستيون ديجين وفما برشا حاجات تلقاهم معناها في بعض الشركات الطيران. ولكن احنا في تونس ما نستحقوش. علاش اون بلوس سا كونديسيون. هذيك المشكله يعني تصنع سلوك اخر تشره tu manipules مع ماركتينغ باهي مع غسيل الدماغ وسورتو الناس الكل تبع بعضها. احنا في تونس ترندي فاسيلمون يعني. احنا في تونس ترندي دريفن معناها. تلقى انفلونسور ولا حد هبط تلقى الناس كل مصبوبه باش تشري البرودوي هذاك. وهذا يهزنا الفولي اخر من الحاجات اللي تخلي التلوث البلاستيكي يتفاقم برشا، اللي هو تتبيع الترندز. اللي هو يهزنا الاستهلاك المفرط متاع الحاجات اللي كان ناخو انا نوخر الخطوه التالي ونبدا نتامل ونقول اخي انا برسمي نستحق الحاجه هذيك. ما نستحقش باش نعمل بها. علاش زايده معناها. دونك وماذا بينا كان نعرفوا لي غوبلي هذوكم كل شنية ما قالهم. مازالوا يبيعوا فيهم لي غوبلي بل ما نشوف منهم. انا بيتي ما نشوف منهم قبل. ولكن هي واللي صارت لهم الكونسوماسيون وينهم. انا وصلت اول ما طلع البرودوي وصلت حتى شفت عبيد تحل رشفة الماء هذيك تشرب تخلي الباكاجينج في الغيار معناها. دونك وهذا موجود في برشا حاجات معناها. لكن الشركات هذوما كيصنعوا حاجه ما يعملوش ايتود نتاع المارشي، ما يعملوش الايتود سوسيال. ما تنجمش تخليهم وحدهم على خاطر لازمك تصنع لهم كادر دو بوسيبيليتي. فهمت امكانيات شنو اللي تنجم تعملوا شنو ما تنجمش تعملوا. وحاجه فيها سياده زاد. فهمت انا نشوف برشا البلاستيك العوامل الاخرى في الاسواق. في الاسواق سورتو البش اللي يجيبوه من الشنو
هاي كشكاير ونحن تبارك الله علينا يعني هز القطعة وطيش تمشي لأي سوق سي ديغولاس تمشي لأي سوق آخر النهار واحد مصب وساعات يعملوا الأسواق في عز البلايص مهدية مثلا السوق نتاعهم الأسبوعي واحد سقيف الكحل فهمت 11 نصف النهار ما الساعة آخر نهار سوق سافر بعد الدنيا تولي اكسبوزيسيون تاع بلاستيك تمشوا على البحر واحد كيما على الأسواق لحد الكل في برشا بلايص معناها هي راهي مشكلة البلاستيك هي راهي الناس كل مساهمة فيها والناس الكل لازمها تكون عندها باي في الحد من المشكلة هذيك يعني شوية من العبيد برشا من العبيد اللي مش واعيين ناقصين مواطنة زادة راهو عندها علاقة بالمواطنة انت تحب انت تمسخ في دارك حتى حد ما يرمي اللي دير شيء في داره ما معلش ما تعاملش بلادك كدارك معناها اللي ما تحبوش يصير في دارك انا ما نمشيش نطيش برا دونك فيها مسألة مواطنة مسألة وعي بيئي اللي مازلنا لتوا نحكيو عليه وإدراج يعني كيفاش نقولوا يعني الملحق البيئي في المدارس وصارت عليه برشا معناها مساعي ولكن التو ما نعرفوش وين مازلنا في البروجي هذاك وبرشا حاجات اللي والدولة زادت مساهمة في برشا حاجات في ضعف الإمكانيات في الانفتاح على المبادرات وعلى الحاجات اللي قاعدة تصير لبرا دونك هذا الكل لازم الناس كل تخمم مع بعضها باش نجموا نلقاو حل خاطر من هنا ل 2040 اللي هو في السلم الزمني مش بعيد راهو هنا في الدورة الانتاج البلاستيك والتلوث باش يتضاعفوا في 3 معناها ب3 مرات باش تولي معناها لا بريكاريتي باش تكبر العباد باش تكثر وفوالا دونك الفلو باش يمشي ويطلع معناها لازم نلقاو حل قبل ما الموجة متاع البلاستيك تغمنا الكل احنا من هنا ل 2030 يتوقعوا برشا علماء وبرشا ديزيتود معناها 2030 2035 هذيك السلم معناها الانترفال انه باش يولي عنا بلاستيك اكثر من الحوت في البحر معناها صياد نهار اخر كي باش يرمي شبكه ولا حتى صناره باش يخرج صباط باش يخرج دبوزه باش يخرج باش يخرج غيره معناها من الحاجات اللي هذاك اكس فلان دون لو طون رمي عجلة وقالتي شو باش تعمل نورمال ولا ذاك رمي دبوزة تي شنو باش تعمل نورمال تي دبوزة ولا هذاك صنع حاجة ولا هذاك إلى أوتوريزي صنعان حاجة ولا كلنا مسؤولين يعني كلهم مربوط ببعض وكلنا مسؤولين حتى أنت إذا كان في طريقة عيشك ماكش قاعدة تلوث أنت مسؤول أنك توعي عبد آخر وأنا يسر نمن فكرة تلاقح الأفكار معناها نمن اللي الأفكار تتكاثر معناها وأنك نجي نوعيك حتى أنت ما خديتش 100% من الكلام متاعي 10% كما المواطنين اللي باش يسمعونا في البودكاست الحلقة هذه يعني نتصور باش يخرجوا ب5 10 20% دونك انت كمواطن من مسؤوليتك انك تحكي الحاجات اللي تعرفهم تشاركهم مع عباد اخرين باش تنجم تغير في الواقع متاعك حتى بطريقه بسيطه انا ديما يقولوا لي تي احكي للصباح ولا ما عندك ما تعمل نورمال امين نفرح كي عرضني عبد في الكياس يقول لي والله انا راني ما عادش نشري في الساشي هكا شريت قفه ولا مشيت للفريب خديت ساك قماش ب500 باش نحط فيها الخبز كاندل افكت يعني كل واحد يشعل شمعة صغيرة على مستوى الظلام اللي داير بيه كهو هذيك اون توت هيوميليتي فهمت جذب اللي نجم باش نعاود نرجع نقولوا السبيكتر ولا لي زاكتور نتاع البلاستيك في تونس دونك ثم جمعيات وثم دولة وفما المصنعين اي انا في مخي سو كي لوت كونتر ولا سو كي ميليت كونتر اوكي بيان سور ثم المصنعين ثم اللي مستشهرين ثم جي سي سي توا بريسك بارتو في تونس العاصمه الكل في كل بانو هذوك نتاع الببليسيتي اوربان دونك كل بانو انا نحب ناخذ ستاتستيك وهذا باين ماشي واحد يعرفها قداش من كيلومتر مربع امبرسيون تبعت في جي سي سي تاع بلاستيك تاع باش
أي برسمي سي بارتو. تصورها انورم، تصورها برشا، سورتو انه علاش المهرجانات في تونس اون جينيرال مش حتى جي سي سي حتى اي حاجه، بالعكس احنا نفرحوا. لا هو لا شيخ انا عرس جوي ثقافي، جي هو سي انا سي بدي جوي نبدا نستنى من ما عام جوست لعام. لو جور اللي جي سي سي يولي ان كريتير في وسطه انه قداش هي يوزد ليس بلاستيك ولا ثم دي ولا بارامتر علاش جرين خرجوا فيه. ولا علاش بداوا سامحني. داير السنة بداوا. اي ولا علاش ما علاش الحاجات اللي نطبعوا عليهم ما نتعودوش نطبعوا عليهم عام جاي. يعني هما تفكر فما شكون وقتها وراني في ايفينمون في تونس، فما كيما التابلو ويطبعوا بالباش، تلصق عليه باش بالكرتون فازا كيما هكايا، وكم عام لعام ينحيو جوست يبدلوا ديزاين نحي وهذاك راه بعد ينجم يصير له مش غوسيكلاج، على خاطر راسك راه موضوع كبير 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 ومشكلة كبيرة، سيرتوني في تونس ميم با نوصل حتى 4% معناها غوسيكلاج. هذايا حسب شنو يقولوا، مي انا بيرسونيلمون على نشوف فيه ما نشوفوش حتى نوصلوا ل 2% كان عملنا ايفور كبير. دونك الباش ولا هذاك نجم يكون برشا دي سو برودوي راهم من بعد معناها فيما يعرف بالاب سايكلينج اللي هو اون ترانسفورم الحاجات هذوك من حاجات نجموا نستحقوهم. حاجه ضئيله ما نجموش نمسوا حاجه لارج ماسيف. ميسي ولي ان موديل ديكونومي سيركولير. كيف ما الوزيره كالعام قالت نعملوا اكبر تراب تاع تونس نحطوه في الصحراء بعد قصوه طرف ونعطيوه. ذكرها الحكايه هذه صافي 7 سنين ولا. نحن افيك لي كونيسونس لا كونسيونس ايكولوجيك تظهر لنا حاجات كيف هكا ابسورد، من بعد ثم الشعبويه زاد. باهي نعاودوا نرجعوا للزاكتور. انا حاب نعرف على الميدان كيفاش الخدمه، كيفاش العباد تتنظم باش الميليت باش تحاول تبدل حاجات على مستوى تونس وعلى مستوى الوضع الاقليمي ولا العالمي، على خاطر كله مربوط ببعضه. باهي يمكن من اكثر لي فورم نجم نحكيو عليهم اللي هي لي كامباني دو نيتواياج. ثم جمعيات مختصة في مقاومة البلاستيك في تونس ولا كل جمعية بيئية تحاول تخدم باللي تنجم؟ فما جمعيات تحب سميهم كيف ما تحب، ما قلقنيش. لا فما جمعيات وفما دي كوليكتيف، فما غيزو شبكة تونس الخضراء معناها فيه كوليكتيف وفيه أكثر من 20 جمعية اللي كلهم ملمين بالوضع البلاستيكي وخدموا على الدوسيه النفايات الإيطالية، وهذوما الكل راهم معناها جمعيات اللي فيهم دي اكسبير. دونك هنا بالنسبة للخدمة مقسومة على برشا دي بيليي ديزون. فما لا بارتي كلين اب وكل شيء اللي هي نورمالمون تصير على سولون ان بروتوكول سيانتيفيك بيان ديتيرميني. ما نجموش نجيو في الصيف نقولوا هاي باش نعملوا حملة نظافة. علاش ما نعملوش على عام كامل؟ علاش ما نلموش لي دوني؟ احنا في تونس ما ينقصنا لتغيير الواقع هما المعطيات، ولازم المعطيات تبدا معطيات علميه عندها باس سيانتيفيك. دونك لنا فما بليزيور بروتوكول اللي برشا جمعيات تخدم فيهم في تونس انه نعملوا المونيتورينغ على 4 مرات في العام، يعني مرة كل سيزون باش نحن نشوفوا التندنس تاع الفلو نتاع لي ديشي، يعني اللي أكثر علاش كيفاش. تو في تونس ما لازم ان اورغانيزم فيديراتور كي اورينت. وي هذه من نقائص اللي موجودة. فما مشاريع ولكن الوزارة شنو هي الإدارة اللي هي بالبلاستيك؟ الإدارة اللي هي بالبلاستيك فما اون بارتي من لابال اللي هي وكالة حماية وتهيئة الشريط الساحلي، وإن بارتي في وزارة البيئة اللي هي الديريكسيون تاع جودة الحياة. ثم نصور لونجيد عندها معطيات. لونجيد عندها معطيات ولكن أكثر في النفايات المنزلية. أوكي. ماناش نحكيو على ديشي، على المارين ليتر، على الحاجات اللي جاية من البحر. أوكي. يعني الحاجات اللي في وسط البحر وعلى البحر، خاطر البحر مش كان البارتي مي حتى الليتورال راهو معناها البحر يبدا من التراب وحنا ماشيين حتى ندخلوا في وسط الماء. دونك هذا كونسيرنون لي كلين اب. وفما خدمه اخرى، خدمه نتاع مناصره واللي احنا نقولوا لها ادفوكاسي، بوليسي ادفوكاسي. دونك حملات المناصره والحاجات اللي تحاول انها تغير في السياسات والقوانين البيئيه في تونس. وديجا لهنا كما حكيت في اول حلقه على البوبس اللي هما لي كومبوزونت
اللي عندهم تندنس باش تكون مخطرة على الصحة اللي موجودين في الجوي، هذا تعمل فيه مقترح قانون، وإن شاء الله قاعدة الوزارة والجمعية اللي لاهية بالمقترح هذا قاعدين يخدموا عليه. ما عنديش الحق نقول على لي ديتاي، ولكن إن شاء الله ما تقولش ما نرى ديجا لي ديفيكولتي دامبلانتاسيون يعني على الواقع، أي. خاطر نحن عندنا برشا كونسيديراسيون، المفهوم مبهم شويه، صحيح في حاجات ما مش صحيح في برشا حاجات، هو مفهوم الزوالي. أي. ما نعرفش زواليزم ولا زواليزم. زواليزم ولا انه on doit accéder لنفس les images ولا le même confort promu et proposé par l'Occident. On peut pas le faire parce qu'on n'a pas les moyens. Donc on fait de sorte qu'on utilise des sous-produits باش نجمو نخلطوا الغادي. Donc du coup هذاك ça implique برشا حاجات. لورك صغار نحن وصغارنا ينجموا يصنعوا un univers نتاع لعب très serein, très basique et très sain. فهمت؟ sans pour autant لازمك تكون انت تحب تركب ما نعرفش درشنيه بالبلاستيك ولا واحد ولا enfin c'est compliqué حاجه هذه تتجاوز حتى المبدا البيئي، تدخل في عالم الاجتماع برشا حاجات. دونك المقترح المشروع ان شاء الله خاطر المقترح المشروع تخدم على اسس علميه، دونك صار ديزاناليز صحيحه وسيرتيفيي ونورمي في مخابر في تونس على بليزيور ايشانتيون هكا نتاع دي جوي باش وراو اللي بالرسمي راهم لي جوي ذوكم توكسيك، معناها الانتراكسيون بينات السليب البزاق نتاع الصغير كي يحط ديك الحاجه هذيك في فمه، شنو هي الانتراكسيون شيميك اللي تصير. فما حتى معناها لي بوبس، فما حتى معناها علاقه بين تاخر النطق راهو عند الصغار وتعرضهم للاكسبوزيسيون تاعهم للبوليسيون معناها ان جينيرال. دونك برشا حاجات اللي كيما قلت لك ولينا ياسر نحكيو على الانفيرونمون والسونتي، خاطر زوز مربوطين ببعض. نجمش تبني حياتك ومستقبلك ليكونومي علاقاتك هذاك الكل وانت محيط نتاعك معناها بيئيا متدهور، فهمت؟ دونك هذا هو كونسيرنون لي اسوسياسيون و لي زيفور اللي قاعدين يصيروا. فما حاجات ولكن بنسق بطيء لا يلبي الحاجيات البيئيه نتاعنا تو، يخطر احنا لا يرتقي وسيسا الفلو نتاع البلاستيك كم باش نقعدوا بالنسق اللي احنا هذايا ونعملوا في سنسيبيليزاسيون. اوكي سنسيبيليزاسيون باهيه لكن لازمها تكون سيبلي اكثر. انا الفئه هذيك مقلقتني نمشي لها طول ندرسها طول نلقى لها حلول، خاطر في تونس نجي نقول لك ما تستعملش وما تعملش هذيا وكذا وكذا، اما لازمك البديل باش تنجم انت تواصل حياتك. هذيك علاش المستويات الكل ما ثماش استراتيجيه في تونس، ما عندناش حاجه هكا نتاع اون فيزيون ما نعرفش 2040 نخرج 50% من الاستعمال. فما لا استراتيجي دو لا ترانزيسيون ايكولوجيك في تونس اللي هي تلم برشا محاور كيما البيوديفرسيتي، كيما لي شونجمون كليماتيك، كيما الماء، كيما غيره. فيها اون بارتي على البلاستيك ما ماهيش سيبلي، وهذايا من الحاجات اللي وهذا مش كلامي نكها وكلام برشا عباد اللي من الحاجات اللي خليت الدوكري متاع منع الاستهلاك الساشيت بلاستيك ذات الاستعمال الواحد، انه ما الدوله ما عطاتش الالترناتيف. ما تجيش تمنع عليا حاجه وما تعطينيش نيه ميساج انا ما عنديش فلوس باش نعطيك الالترناتيف. نعمل ومضات تحسيسيه نشجعك انك تعاود تستهلك القفه. وش بها القفه هاكي يوليو يهزوها العباد تلقاها في الفاشن شوز توا. لي زالتيرناتيف موجودين، دي انسيتاسيون معينين في دي زاكس اندستريال معينين نتاع الكرافت نتاع الكرذون نتاع. جست نقول حاجه صغيره، انه زيت التونسي راهو انسان بخلي، راهو ما يحبش يلوج، ما يسعاش انه يبحث عن المعلومه، يحب المعلومه تجي اللي تجي. لذا لازمنا نتأقلموا زاد احنا شوية مع الوضع ونحاولوا نبحثوا على الحاجات اللي نجم انا نحسن بها طريقة عيشي، سورتو اللي نعرف اللي انا كي باش نتخذ خطوات صديقة للبيئة نوعا ما، راهو باش نستحفظ على صحتي وفلوسي في جيبي، خاطر مش باش نمشي للطبيب على خاطر المرض اكس ولا ايغريك. انا نحب نتعدى معك طول لي زونجو انترناسيونال اللي يهموا البلاستيك، ما جوست قبل ان بوين هكا بور كلوتوري الفاز هذه واللي نراه مهم.
خاطر أنصاف الحلول فيهم مشكلة أكثر من الحلول، فهمت؟ على خاطر تعطيك الفيزيون راك عملت حاجة ولا ترقدك 20 سنة من بعد تكتشفها ولا بالعكس. بينات أنصاف الحلول حكيت الساشيات، الانترديكسيون تاع الساشيات في السوبر مارشي بالنسبة لي أنا لا، ما ثماش انترديكسيون، ثم اون ريدكسيون دو 20% من اليوتيليزاسيون تاع الساشيات. الباقي أغلبية الساشيات يتاخذوا لداخل يسون غراتوي باش تعبي فيهم الخضرة. وي فهمت؟ باش تعبي الخضره وباش تمشي انت مثلا باش تاخذ طرف جبن ولا حاجه يحطوا لك في ما الخضره ايمونس. وهما عموما يبداو اجتهاد شخصي، اذا يقبل باش فرد شكاره يحط لك برشا تيكيات. غادي المشكله تمشي باش تشري من عارش حاجه نتاع 20 دينار تروح بكيلو ساشيات. انا في الدار في الاخر نتصرف باللي نجم عامل شكاره للشكاير نحطها ونسكرها على قليلة باش ما تبداش ديسيبي بالريح. فهمت؟ يعني هذه بالنسبة لنا أنصاف الحلول، وما هيش حاجة يعني ما نعرفش نقول كلمة متقالش ولا ما في الآخر ما فيش قاعدين نعملوا يعني ما سورتو ان سيكتور اورغانيزي اللي نجم تكدريه، نجم تدخل منه فلوس، بربي خاطر جبنا على الفلوس. تعرف الدولة قداش تخسر من عام على خاطر ما عندناش كنترول نتاع لي ديشي بلاستيك؟ قداش تخسر من شنو؟ من $1,000,000 من 20 كل عام. 20 مليون دولار تخسر الدولة التونسية كل عام على خاطر لي انفراستركتور نتاع التريتمون دي ديشي نتاعنا والكوليكسيون وهذاك الكل ماهوش قاعد يمشي بكدا. داكر يعني السيكتور نتاع النفايات راهو على قد ما هو مهم على قد ما هو يجيب برشا فلوس. كان الناس الكل تخمم بطريقة كيفاش انها توحد افونغارديست ترى وعملنا منظومة لف. انا بالنسبه لي انا نحات 80% من مشكله الدبابز البلاستيك اللي مطايشين في على الايكولاف. ما من اول لي زاني 2000 من بعد قعدت هكاك. مي ايكولاف كانت خطوه انوفيتيف ان سيرتان مومون في الافريق الكل راه، وديجا برشا دول اللي جات من بعدنا كيما رواندا كيما كينيا كيما ساوث افريكا وهذوما غيره راه معناها استلهموا من تجربة إيكولاف. لكن إيكولاف كانت مبعوثة باش تلبي حاجياتنا في أول الألفينات كهو، وبعد اندثرت معناها حتى توا فما بلوزيور برودوي توا ما عادش تلقى في معناها وراهم لابيل إيكولاف اللي هو بالقانون لازمك أنت تطبق إيكولاف. دونك فما ثغرات اللي لازم الدولة تخدم عليهم مع الناس الكل، وهذا باش يهزنا للبارتي الجهود الانترناسيونال اللي ديرنييرمون في كوريا الجنوبية تلمت العباد، تلمت الناس الكل اما روحوا مش فرحانين. ديك زادني في القلق البيئي متاعي، زادني في الطول قلق البيئي. دونك احنا نعرفوا اللي تونس ماناش وحدنا، معناها احنا في حوض البحر الابيض المتوسط، واحنا بارتي من الافريق وبارتي من الموند العرب وبارتي من برشا حاجات. دونك القوانين الموجودة في تونس راهي مربوطة بالشأن العالمي من القوانين البيئية ولا كيف القوانين الكل. الurgence متاع البوليسيون بلاستيك بدينا في المفاوضات الأممية والعالمية بدينا نحكيو عليهم شوية من 2015 توا معناها بدينا نحكيو عليهم شوية من 2015. فما دول مجموعة شلة متاع دول كليك لموا بعضهم قالوا يا برا نحكيو على البلاستيك وكيفاش نجموا نمباكتيو الدول الأخرين في الموضوع هذا. لموا بعضهم عملوا كما نقولوا جروب، كل مرة دولة تدخل برا قالوا نجيو في الأسامبلي جنرال متاع الأمم المتحدة اللي هو يصير كل عام. قالوا نجيو نعديو مقترح قانون هذايا الهدف متاعه هو انه نقص من التلوث البلاستيكي في العالم، نحطوا دي ميزور معناها موحدة للدول الكل وخاصة في الوسط البحري، خاطر البحر هو أكثر مليو امباكتي بالبوليسيون بلاستيك، و80% من النفايات اللي في البحر 80% من النفايات اللي في البحر راهي تجي من المناطق الحضرية معناها. منين مش تجي بيان سور سمعت لسيتي يعني سمعت المدن. دونك برا طويلة الحكاية، وجوست للإفادة أنا راني
البروسيس هذا الكل تبع فيه اللي انا نقرا في الفاك معناها من ايامات ليسانس. دونك قعدوا الدول اللي وصلنا ل 2022 مارس 2022 يونيا اللي هو لاسامبلي جينيرال نتاع الامم المتحده 5.2 في كينيا، وين كان ان مومون هيستوريك بيرسونيلمون سورتو للعباد اللي تبع في التريتي ولا ملم بالدبلوماسيه البيئيه. ولهنا كوكو الايمان مليان اللي ذاك ما تعرفوش الجرين دبلوماسي لازم تفرجوا في الحلقه نتاع ايمان كي حكيت على البارتي حلقة هذه. ايكولوجيا حلقه نفضلكم. ايكولوجيا للافاده، حلقه ايكولوجيا ايمان وقتها حكيت. دونك العباد اللي تبع في المفاوضات الرسميه كان عرس عيد، خاطر لي اول مره الدول اتفقوا انهم يعملوا قانون دولي ملزم قانونيا للحد من التلوث البلاستيكي. البلاستيك عمره ما كان عنده كونفنسيون وحده ابار، كان ديما هكا نحطوه هكاك اوفيح، عرفتك I'm here just for the vibes جست محطوط يعني جست هاكا البلاستيك بوليسيون تلقى في دي كونفنسيون اللي عندهم علاقه بالتلوث الكيميائي الحاجات هذوكم الكل. قالوا هيا نعملوا كونفنسيون راي ملزمة قانونيا، معناها الدولة اللي ما تطبقش التريتي ولا ما تطبقش الكونفنسيون راهي تتعاقب بموجب القانون الدولي. باهي دونك كيفاش باش يصير البروسيس؟ راه ما نجيوش نحطوا قانون ونقولوا هيا كهو ذاك هو الناس كل باش تفعلوا لازم مفاوضات، لازم دي ريونيون، لازم معناها فما دي جروب نتاع دي زيكسبير يتلموا باش يحطوا القانون هذاك وفريق قانوني باش يعمل كتابة النص هذاك. دونك فيه برشا خدمة. اتفقوا انهم باش يعملوا 5 دورات اللي هما ما يعرف بالINC Intergovernmental Negotiation Committee اللي هي لجنة المفاوضات الأممية. هو كل كونفنسيون ضد لهنا حتى في ليشانجمون كليماتيك قبل ولا في البيوديفرسيتي راهو فما حاجات كيما هكا تتخدم باش نوصلوا احنا يكون عندنا نص من بعد. باهي دونك بداو يتلموا، فما 5 جولات. صارت جولة في نيروبي، صارت جولة في كندا، صارت في فرنسا، صاروا معناها جولات. آخر جولة اللي هي صارت عندها توا جمعتين في كوريا الجنوبية في بوسان. ال5 جولات اللي صاي نورمالمون الخامسة هذيك هي الفينال باش الدول الكل نصادقوا نصفقوا وراوحوا صاي معناها وفات. وبعد ما كل دولة وكل تحالف وكل جروب أعطاه رايه في برشا حاجات معناها معناها الحكاية متشعبة برشا وفيها برشا تكنيك معناها كيف ما قلت إيمان سي ان بروبليم دو ريستركتوراسيون ايكونوميك كبير يعني. وي فيها برشا خدمة وبرشا محاور على الايكونومي، على الكولتور، على الصحة، على على العلم، على كل شيء معناها. فما كيما نقولوا أبواب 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 وكل لجنة تخدم على باب معين بالخبراء التقنيين متاع هذيك. كان من المفروض إنه يكون التريتي يحضر معناها يصادقوا عليه الدول في بوسان في كوريا الجنوبية جمعتين التالي، وبعد كل دولة تدخل إنها تبدأ تحضر في استراتيجية ناسيونال متاعها بالبلاستيك. وهذا يصير حوار وطني عليه والناس كل تحكي وتعطي رايها وكل دولة عندها الكونتكست لوكال متاعها، خاطر باللي التريتي هو يجمع الناس الكل ولكن كل دولة عندها المعطيات متاعها. ما نجموش نجيو نحكيو على نانو ريسيكلاج ولا حاجة في تونس واحنا ما عندناش الكاباسيتي باش نعملوا هذيك. ولكن كأي كونفنسيون كأي تريتي ديما فما صراع الدول الأقلية versus الدول اللي تحب التريتي هذاك يتعدى. من الأقلية هي اللي تمثل اللوبيست وإلا العباد اللي الدول اللي البترولية المصالح متاعها، دول البترولية مانيش باش نسميه خاطرهم مجموعة معروفة. دونك الدول البترولية ما تحبش القانون يكون ملزم قانونيا، ما تحبوش يكون legally binding، ما تحبش حتى اللزوم قانوني للدولة هذيك. معناها أنا موجودين كان أنا عملت استراتيجية هذيك ما تحاسبنيش، عملتها ما عملتهاش ما تحاسبنيش. ثم فرض إنه العباد الكل تكون مصحة على مش الكل ولكن أكثر من 60% من الدول الأعضاء الأمم المتحدة باش يتعدى التريتي. أوكي
يعني نجم دولة تصادق وبعد زاد نجم تجبد avec روحها. un vote différencié ولا un vote كل واحد آه، عنده واحد؟ كل واحد عنده فوت على روحه. وكل كل دولة معناها مطالبة إنها المومون اللي صحت على المعاهدة سي بون لازم تلتزم بيه، خاطر فما لجنة مراقبة قانونية باش تقعد تتبع في الدول هذوكم وتحسبها اسكو انت كي حطيت لوبجيكتيف عام 2040 باش تعمل الحاجة هذيك اوكي هو التريتي كله لازم بنهاية 2030 نكونوا نقصنا بورسنتاج من البلاستيك. البورسنتاج ما تحددش لانه فما لجنه علميه قاعده تدرس في المعطيات والبيانات العالميه الكل باش تخرج شيفر موحد نجم الدول الكل تخدم عليه. دونك من المفروض انه يكون اخر جوله ما اتفقوش الدول. فما نص الامين العام متاع التريتي هذا اللي هو هذا الكل راهو يصير تحت برنامج الأمم المتحدة للبيئة. هذا الكل معناه يصير تحت برنامج الأمم المتحدة للبيئة. خذاو النص اللي كتبوا الأمين العام وباش يبنيوا عليه في INC 5.2 اللي احنا لتو ما نعرفوش وين باش تصيروا وقتاش العام الجاي باش ياخذوه كوم باز باش يكملوا يتناقشوا عليه. علاش ما مشاش التريتي وعلاش ما اتفقوش الدول هذوما؟ ما اتفقوش لانه كان فما مشكله كبيره خاصه في الالزاميه التطبيق. يعني حتى في اللي تيرم حتى في اللي مول يتحطوا برشا دول سورتو الدول البتروليه واللي ما تساعدش انها تنقص من برشا منتوجات اللي هي التريتي باش يمنحها. لخاطر التريتي راه باش يبدا فيه المعاهده هذه باش تبدا فيها ليستا كامله متاع المواد البلاستيكيه واحنا زيد نسميهم chemicals of concerns اللي هما لي برودوي شيميك اللي يقلقوا سواء l'environnement ولا لتر هومان راهم الزوز. باش يكون فما انكس كامله ليستا كامله متاع هذير انا ما عادش باش نستعملوهم منهم البيسفينول اللي كنت نحكي عليه. سكي كومبليك لو بروسيس دونك ينقص من الربح برشا حاجات. دونك هذاك الكل باش يتنحى. دونك انت كي باش تنحيلو اكس واكس واكس هو ما عادش باش ينجم يصدر البلاستيك بالكاليتي اللي الدوموندور ولا البروسيس اللي عنده حاضر. دونك شي بدل برشا حاجات. دونك لهنا برشا دول حاولت انها تعطل البروسيس وهذا اللي شنيا صار. مقارنة بعندك اكثر من 120 دولة ولا قديش اليوم. اسكو سي بيرميابل للوبيست يعني أي. يعني نفسك البيزارية هذيك اللي نراوها في الكوب تشوفهم وتشوف حتى في الستيتمنتس نتاعهم معناها كي يقولوا خطاباتهم تشوفهم تحس اللي فما قلق فما حاجات تعطيل هكاك ما عنده حتى معنى. في بوسان السنة 200 شركة بترولية كنت حاضرة في الميتينج. It's not fair. جست خنكمل الصدمة هذه. It's not that fair. Look into that side. كانوا حاضرين تحت سقف جمعيات داك تفيقش بيهم يجيو يحضروا في الميتينجز يحضروا يعملوا لوبينج متاعهم. برشا شركات وعنا منهم برشا في تونس اللي هم معروفين معناه. Il y a pas une autorité qui stigmatise les associations et qui pénalise les associations. المشكلة هذه ما صارتش قبل في حتى ميتينج. صارت كان في الميتينج هذايا وما صارتش رياكسيون وما صارتش رياكسيون في ساعة كيف الكوب ما نفهم حتى شيء علاش شو جايبهم هذوم. دونك برشا مشاكل خلات التريتي ما يصيرش. واحد كما قلت لك على إلزامية التريتي. اثنين لي ميكانيزم دو فينانسمون شكون باش يعطي فلوس لشكون. الدول قرروا انهم يحبوا صندوق نقد خاص بالبلاستيك ما يحبوش يربطوه مع حتى صندوق اخر تمويل معناه. دونك صندوق نقد خاص يعني برشا فلوس باش تضخها برشا بلدان اللي هي ما يساعدش انها تحط برشا فلوس في حاجات اخرى versus الدول هذه هي بيدها قاعده تضخ في فلوس اخرين في برشا دي كونفنسيون اخرين. دونك فما برشا. علاش نستحقوا فلوس باش الريستركتوري الايكونومي متاع الدول الضعيفة
سورتو الدول الجنوب. أنا ما نحبذهاش الكلمة ساوث ولا دول الجنوب، لكن التسمية هذيك اللي تتقال. دوك الدول الجنوب اللي هما أكثر عرضة للتلوث الدول البلاستيكي المستعمرة حديثا، الدول هذوكم هما. دونك كيف فما ترانسفير دو تكنولوجي، فما كاباسيتي بيلدينغ، خاطر برشا دول ما عندهاش ستركتور باش تطبق التريتي هذايا، ولا ما عندهاش التكنيكال كاباسيتي باش تتبع، باش تحط قوانين، حتى باش تجيب جوريست انت باش يعملك سكرينينغ للقوانين نتاعك. دونك لي فون هذوما معناها صارت عليهم مشكلة. احنا شنيا نحبوا كسوسيتي سيفيل، خاطر انا كي نحضر في المفاوضات نحضر اون طونك اوبزرفر، معناها نتبع المفاوضات. نحبوا ان تريتي تتبع ولا تشارك فيه؟ نتبع، معناها الاوبزرفرز ما عندهمش الحق لا يفوتي ولا يتكلموا ولا حتى شيء. داكور. توت لي سوسيتي سيفيل، لي سوسيتي سيفيل توت الكل، لي اسوسياسيون، يعني اي ما عندكش الحق ما ثماش بعثات رسمية في بوليفالونت يعني فيهم لا غير قانوني انك تجمع السيفل سوسايتي بالجوفرمنت الا اذا الدولة استدعتك انك تكون من الديليغاسيون تاعها. داكور ان هكا هو. طونك سوسيتي سيفيل. اي وفيها معناها فيها دي دوكيومون وفيها برشا حاجات، معناها هذا اللي جعل الموقف الدولة حيادي محايد وموش مسيطر عليه حتى بارتي أخرى، معناها إنها تسيطر على المفاهيم ولا على التصور متاع استراتيجية الدولة وإلا غيره. دونك احنا كسوسيتي سيفيل سواء في تونس سواء في العالم عن طريق التحالفات اللي تصايره في الاليشير ريجيونال ولا الاليشير انترناسيونال وغيره، نحبوا قانون ملزم قانونيا دوليا يحمي الإنسان والطبيعة. نحبوا فيه قوانين واضحة ميزورابل باش نجموا نتبعوا مدى تطبيق القوانين هذوكم. كيف لازم يتم العمل على الليسته متاع الكيميكالز اوف كونسيرنز اللي حكيت عليهم. لانكس هذيك راهي ضروريه على الاخر باش احنا نعرفوا معناها مجهود العلم الكل في السنين اللي فاتوا لازم يتحط في الانكس هذيك باش نعرفوا انهم لي برودوي شيميك اللي we have to ban it نمنعوهم وانهم اللي لا. دونك هذا مهم جدا، يعني لازم يكون موجود باش كل دولة زادة تتصرف. وكيف في تونس فما مجهودات، ولكن التريتي باش يفتح لنا برشا بيبان للشراكات مع برشا دول أخرين موجودة. كيف أنه نتعلموا من تجارب برشا دول اللي سبقتنا في المجال هذايا، وهذا زاد راهو في الآخر مهم جدا، لأنه التريتي كما حكيت من الأول راهو معناها لأول مرة باش ياخذ مشكلة البلاستيك كدورة حياة البلاستيك الكل، من الاكستراكسيون تاع البترول كمادة خامة لين يصير له ريسيكلاج ولا يصير له ابسايكلينج وإلا غيره من الحاجات. فهمت؟ دونك هذا الكل مهم جدا انه يكون موجود في التريتي، وسورتو الزامية القانون. يعني ما عندنا ما نعملوا به اذا كان هو باش يكون قانون ميم سي سارتان مومون il faut jongler et faire des laisses. يعني c'est un truc de négociation très مفين يعني. جوست هكا كآخر سؤال 5 دقائق الأخرى، لا ريبريزونتاسيون نتاع الدولة التونسية كيفاش كانت في كوريا؟ واسكو يعني على خاطر هذا الكل يندرج ضمن الدبلوماسية هذيك الخضراء ولا نوع آخر تاع الدبلوماسية اللي هكا il me semble في تونس حاجة ثم بلاصة متاع وزارة الخارجية اللي مانيش قارشوا فيها. على خاطر الوزارات القطاعية كل وزارة وشنية شادة البان فوكال متاع كونفنسيون نجم تعطي un apport technique, mais l'apport diplomatique, l'apport de négociation, c'est quelque chose qui se forme ou qui se fait au sein même du corps diplomatique de l'État. يعني c'est une question d'affaires étrangères. هذا علاش نحب نسأل مش نعرف comment ça se passe.
باهي. تونس من أول الدول الأفريقية اللي انخرطت في الأشغال المعاهدة معناها. عنا بوان فوكال في تونس في وزارة البيئة، عنا إيكيب تخدم في الموضوع هذايا. بالنسبة للبريزنتاسيون متاع الدولة بالطبيعة التريتي هذايا راهو هو كيفاش يصير معناها انه يصيروا المداولات هذيا باش بعد نخلطوا ولي عنا كوب 1 كوب 2 كوب 3 متاع بلاستيك. دونك في اللحظات هذيا سي المشاركة تقنية بحتة معناها، لازم يكون فيها الاكسبرتيز تكنيك. دونك كل ديليغاسيون برنامج الأمم المتحدة يمول زوزة كهو، والباقي الدولة إذا كنت حاب تبعث أكثر من عبد هذوك معنى الدولة تتصرف إنه يمشيوا العباد هذوكم على حساب الدولة. بالنسبة لمشاركة تونس يعني كما قلت من البلدان المحظوظين اللي شاركنا في المداولات الكل، يعني عن تحيين. ولكن يبقى كما أنت قلت الدبلوماسية البيئية ماذا بينا نشوفوا أكثر دبلوماسيين في البعثات هذه كل دبلوماسية يعني. كل الدبلوماسية ماذا بينا نشوفوا أكثر دبلوماسيين موجودين في المفاوضات. أنا مش نكون راديكال أكثر. وي. أنا نتصور أن وزارة الخارجية عندها دور مهم جدا مهم. باش تعمل اون سينرجي بينات لي كونفونسيون اي لي بوان فوكو وي. نتاع البلاد التونسية في لي كونفونسيون هذوم. مهم. خاطر كل وزارة عندها ان بوان فوكال، من بعد في الآخر ثم دي سكيلز اللي يعني يجيو أكثر من عند العالم هذا، العالم اللي متسانسي يدخل في دي نيغوسياسيون ويتحك مع لي ريلاسيون انترناسيونال، وفرد وقت ثم نيد متاع ارمونيزاسيون. فهمت؟ وديما نحكيو انه لازم وزارات الكل تخدم مع بعضها، ديما ولازم شكون يشابوت، ديما تتقال انه لازم فما سينرجي وفما كولابوراسيون كوبيراسيون بينات الوزارات ببعضهم. معناها مثلا كنا نحبوا انه يكون فما نقطة دبلوماسية في التريتي، خاصة اللي الجولة هذه يعني كانت حساسة جدا من ناحية القوانين. يعني كان من الأرجح أنه يكون فما أكثر خدمة على الدبلوماسية الخضراء ولا البيئية، ولكن يلي دعوة إذا كان فما حد يتفرج فينا من الخارجية احنا موجودين باش نعاونوا. بالعكس هذا راهو هذا علاش نعملوا في هذا الكل، احنا نعملوا باش نحسنوا من بلادنا، باش يكون عندنا إشعاع إقليمي، إشعاع محلي وغيره من الحاجات. معنا احنا موجودين لهنا باش نحسنوا من الوضع. نأمل ونتمنى أنه أكثر من واحد يسمع سيرتينمون، لكن في الآخر سين بوليتيك ديتا انه القضيه البيئيه هي قضيه متاع اللي تخلي البلدان تنجم تتعامل مع بعضها على سوكل كومان، celui de la conservation de la nature et celui d'une paix. يعني السلم اللي يجمع بينات البلدان انديبوندامون من الجوجمه اللي هما فيها. فهمت؟ وتوا نستحقوا حاجات كيف من هكا. دونك لي زيشانج انترناسيونال سور ان فون دو كونسيرفاسيون دو لا ناتور باللي زاسبي نتاعها الكل تنجم تكون فكره انتريسونت في المطلق. خاطر عندنا مشكله اخرى في وسط لي كونفونسيون اللي في العالم، لي 3 كوب مثلا دي سيرتيفيكاسيون شونجمون كليماتيك والاخر، ما ثماش سينرجي بيناتهم، كل واحد يعمل على روحه. سي تيلمون ايمونس دونك الفو لا سينرجي تصنع في وسط البلدان. alors que هما الكل جاوا من نفس السومي، هما الكل جاوا من سومي ريو معناها 3 مربوطين ببعضهم. وهذا برمي الحاجات اللي في التريتي ديما نحكيو عليهم. ديما الدول كيف يحكي ولا يحبوا يدحضوا فكرة ولا حاجة يقولوا خلينا ما نعملوش كيما لي كونفنسيون اللي صاروا قبل. خاطر أنا ما نجمش نحكي على شانجمون كليماتيك وما نحكيش على بيوديفرسيتي، مربوطين ببعضهم مستحيل. ديزرتيفيكاسيون عندك حيوانات تعيش في الصحراء كله مربوط ببعضه. دونك كيما لي كونفنسيون هذا لازم يطبق على أرض الواقع، ومع الفلو متاع الكوارث البيئية اللي قاعدة تصير والفلو متاع برشا حاجات اللي قاعدة تصير في العالم. دونك الدولة لازمها تكون updated. رamener la nécessité de cohérence de l'échelle multilatérale l'échelle nationale. الدولة هي مطالبة باش الأوبت une harmonisation une cohérence متاع لي تريتي متاعها ومتاع تربط بينات لي ديفيرون كونفونسيون على ليشيل ناسيونال متاعها. خاطر سورتو الدولة لازم تخمم انها تدخل فلوس، والبيئة برمي الحاجات اللي تنجم
دخل بهم الفلوس، لكن كان تعرف كيفاش. اي المعرفه والجرأه دو ريستركتيري برشا سورتو الجرأة. حاجات، باش تبدل برشا حاجات ومن بعد تبعها انفا شوانت كبيره على قليله اللي انا نحسهم في تونس ثم برشا شوانت. واكبر شانتي المخ ولا ديسيبلين وتطبيق القانون يعني. يعطيك صحة نور. عايشك، ميرسي، وإن شاء الله في حلقة أخرى. ان شاء الله ان شاء الله. جود لاك اللي تعمل فيه. عايشك.